باكر ان شاء الله عندنا قرايه، وهاي اول مرة بحياتي اسوي مجلس حسيني عندنا بالبيت، ولو هي عادة متوارثه، يعني كل سنة اهلي واخوتي كل سنة لازم اكو، فالسنة ارتئينا يكون ببيتنا. هاي قبل ما نوصل مرحلة الترميم مال البيت قررنا، فوصلنا لمرحلة الترتيب. تعرفون الهول، اني لازم احب كل شيء، يعني كل شيء يكون ولا غلطة، وتدرون بي قد أحب التفاصيل، حتى التفاصيل الصغيرة أتدخل بيها. يعني أنا مناسبات عادية شايفين ايش قد أتدخل وش قد نحسه ولازم يطلع بأحلى شيء، فعجبها هي مناسبة مهمة ودينية، فإن شاء الله يطلع كل شيء حلو وكل شيء ما يعني كل شيء مثل ما أنا خططت وردت، وجعله واصل إن شاء الله يا رب عادة دائما إلنا. صباح الخير، صباح العافية. البحر بقينا وقت كلش متأخر صراحة، اني والبنية ام التزيين والكادر مالتها، لان قلت لكم انا كلش احب التفاصيل. شوفوا كل شيء مسويت له يعني box اسود باللون الاحمر او الخضار، يعني الخضار الاحمر والاسود الطاغي. فها بعد ما كاملة، بعد شوية هم يجون. هنا مثلا نخلي مال تقديم اشياءات، بعد عندنا الشاي والكعك وخبز العباس. هذه كلش عجبتني، حبيتها. شوفوا التفاصيل الصغيرة ايش قد حلوة، تشوفون كلش حلوة. هنا شموع وبعد ما مكملة، يعني خلي شو اسمه تكمل، واذا بقى عندي وقت، اليوم يومي كلش مزدحم، اصور لكم، اذا بقى عندي وقت اصور لكم.